بسم الله، اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. متابعين الحلوين، صباح الورد والياسمين على عيون أحلى وأغلى متابعين. النهاردة شوفوا وردة جايبالكوا إيه المشلتت الجميل. يلا كده نعمل مشلتت مع بعض، حاجة كده من الآخر. يلا يا حبايب قلبي، حاجة بسيطة وسهلة جدا جدا. طبعا المشلتت ما بيتعجنش إلا بمية ومعلقة سكر ورشة ملح بسيطة، وحابة ريحة الموز فيه براحتك. انا بحب ريحة الموز جدا في كل المعجنات بتاعتي، حتى في العيش والله بتبقى ريحتها حلوة قوي قوي. ومية دافية طبعا. شايفين عجينة بسيطة جدا جدا جدا، لا بنستخدم لا خميرة ولا نفاش ولا اي حاجة، مية ومعلقة سكر ورشة ملح. مية دافية علشان العجينة تكون مرتاحة معاكي وحلوة. هنعجن كده العجين بتاعنا، ما بياخدش مننا 10 دقايق عجن. معايا ما شاء الله ما شاء الله قد كيلو دقيق، كيلو ونص تقريبا. بيديكي كمية حلوة حلوة قوي. رجعت تاني معاكوا اهوت، عجنت العجينة بقت جميلة كده. لا تبقى طرية وحلوة معاكي عشان تعرف تمشي معاكي. هنسيبها ترتاح كده ونرجع مع بعض يا حلوين. هنسيب العجينة بتاعتنا ترتاح بالشكل ده. معانا معلقتين سمنة. طبعا انت لو هتستهلكي اكتر من كده، انا استهلكت اكتر من كده في الحقيقة. معايا معلقتين سمنة، وطبعا عليهم كمان كوباية زيت، ونسيحهم مع بعض كده. الجو برد طبعا والسمنة بتمسك بالشكل ده. هنقرص العجين بتاعنا حجم صغير كده. انا بعمل الطريقة دي حبايبي عطريقة ورد، مش عطريقة امي وستي، لا دي عطريقة ورد. هقرص كل العجين بتاعنا بالشكل ده، نقطعه تقطيعه صغيره كده، وارجع لكم حبايبي يكون خلصت كل الكميه. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى اله واصحابه اجمعين. ما تقلقوش من رشه الدقيق دي، انا رشها كده علشان العجين بتاعنا ما يشبطش. العجينه طريه جدا ومرتاحه معاكي. انا سبتها، شايفين خلصت كل الكميه ما شاء الله. كيلو ونص دقيقه عملوا لنا كميه حلوه جدا جدا ما شاء الله. ونعمل فطير كده حجم عائلي، حاجة كده ما شاء الله. تابعونا للآخر. هنفرد كل الكمية بتاعتنا بالشكل الجميل ده. انا زي ما قلت لكم، انا هعمل طريقة المشلتت دي على طريقة ورد، بعمله في مكن الخبيز. تعرفوا مكنة الخبيز الجميلة دي؟ انا فردته كله بالشكل ده بالنشابة طبعا. هنشتغل على مكنة الخبيز بقى. عملت دورين كده عشان ما يشبطش ببعضه. طبعا بيبقى ناعم جدا جدا وسريع. احنا طبعا ايه في عصر السرعة يا جماعة. كانت والدتي زمان تفرده على الطبلية ونفضل نعمل، بناخد وقت. انما انا عملته على الطريقة دي، عجبتني وعجبت الولاد، وكان طعمه بسم الله ما شاء الله. وبعمله على طول كده على فكرة. النهاردة بقى العيلة اتجمعت كده وقالوا عايزين مشلتت، فحبينا نعمل مشلتت. ما خدناش وقت ولا حاجة، وعملنا كمية حلوة جدا. هنمسح الصينية بتاعتنا زيت بسمنة كده. شايفين مكن الخبيز الجميل ده؟ احنا بنخبز عليه وان شاء الله هنخبز معاكم. بنفرد بقى كده. شايفين الولاد حبايبي بيحبوا ايه يتدخلوا معايا؟ شوفوا ايديهم الصغنونة الجميلة. ولادي بيحبوا ايه؟ انا ما شاء الله معايا شيماء واسراء زي العسل، بيحبوا يتدخلوا في معايا اما بعمل حاجة، بيساعدوني. شايفين رقيق جدا جدا وبتبقى جميلة. يعني بنعمل طبقة ونرش رشة ايه سمنة بزيت عشان ما يشبطش ببعض ويبقى جميل جدا. تسلم ايدك يا شوشو حبيبتي. واسراء اللي عمالة تدهن لنا السمنة والزيت، وكلهم بيتدخلوا وبيساعدوا ما شاء الله. مساعدة حلوة. هنعمله بالشكل ده. احنا طبعا ما بناخدش وقت ابدا، وبيبقى طبقات وجميلة جدا جدا. ما تقليش الفطيرة بتاعتك، تبقى ناعمة كده وحلوة عشان ما تبقاش تخينة من النص وما بيبقاش طعمه حلو. انما ما تبقى ايه خفافة كده بتبقى حلوة جدا. انا ما عدتش طبعا، انا حطيت كام طبقة، لا انا بعرف ايه الميزانية بتاعتي عشان ايه بعمله كتير. فعارفة ميزانية الفطيرة بتاعتي، بشيلها كده اشوفها خفيفة ولا تقيلة، فعارفة هي تبقى ايه.
بسم الله ما شاء الله، حاجة جميلة، والمشلتت حاجة حلوة جدا جدا وبنحبها فعلا. كده الصينية بتاعتنا تقريبا خلصت، شايفين الجمال؟ لا لسه معانا شوية اهيت. لما بتبقى زايدة عن الصينية طبعا بنطبقها بالشكل ده او قصيها. انا طبقتها كده عشان مستعجلين بقى وعايزين نخلص، كنا عاملين كمية كبيرة، فلو حابة تقصيها بيكون احسن. ان شاء الله هنعمل معاكم اشكال كتيرة جدا من الفطير. الفطير البلدي الجميل ده احنا بنحبه جدا جدا، وعندي اشكال كتيرة جدا منه ان شاء الله ان شاء الله، وطرق حلوة هتعجبك. ان ما عجبكيش طريقة عمايل الفطير على مكنة الخبيز، انا هعمل معاكم فطير بطريقة تانية وبسيطة برضه. بسم الله ما شاء الله، حاجة جميلة كده، فطار عشاء غدا. بسم الله ما شاء الله، الولاد حبوه جدا جدا، واللي فضل مننا سخنوه تاني، وما شاء الله بيتاكل دافي وبيبقى جميل جدا. ما تنسوناش باللايك والاشتراك والكومنتات الحلوة يا احلى متابعين. ان وصلتوا معايا كده ادونا لايك واشتراك وكومنت حلو، وتسلموا يا اغلى متابعين في الدنيا. بكده الصينية بتاعتنا شايفين هشة كده وجميلة جدا. اهم حاجة في الموضوع ده زيت على سمنة. يعني تحبي تعملي فطير، طبعا السمنة حلوة بتطريه وبيبقى جميل جدا وتدوله طعم، والزيت برضو حاجة تانية خالص ما بينشفهاش، تبقى طعمها حلو كده وجميلة. انا بحب اعمله زيت بسمنة، وينفع طبعا تعمليه بزيت بس، ينفع تعمليه بسمنة بس انا بحب اخد الطعمين مع بعض بيبقى حلو. شايفين رقية ازاي؟ ما شاء الله. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. حبايبي والبنات الحلوين اللي بيستصعبوا عمايل الفطير، قومي يا غالية اعملي فطيرة جميلة كده للفطار للغدا زي ما تحبي. ما هيش هتاخد منك وقت، وتغيير في الأكل وحاجة جميلة جدا، أحلى من اللي بنشتريه من بره. والله إن اشتريتي من بره مش هتشتري الكمية الحلوة ديت. وبيبقى الولاد مبسوطين جدا بالعمايل، كمان بحب أبسطهم إن هم يعملوا الحاجة معايا. زي ما انتوا شايفين ايديهم سبقاني، بيشتغلوا معايا مبسوطين بعمل الفطير وكده. شايفين الجمال؟ بسم الله ما شاء الله. انا عملت معاكم 3 صواني بالشكل ده، حجم عائلي كده، حاجة بسم الله ما شاء الله اللهم بارك. حلوة جدا جدا وخفيفة كمان. تشوفوها معايا كده، شايفين يعني ما شاء الله على الجمال. تلاقيها كده ارتاحت جدا، وسرا بتوريكم دلوقتي هي منفخة كده مبسوطة بيها، يعني انها هشة جدا. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. يلا حبايبي اللي بيحبوا المشلتت يقوموا يعملوا لهم كده فطيرة جميلة. مش لازم تعملي الكمية الكبيرة ديت، اعملي على قدك طبعا. انا عملت الكمية الكبيرة دي ما شاء الله، اكلنا والولاد اكلوا وانبسطوا يعني، واللي فات طبعا مش بيترمى، بيسخن وبيتاكل. شايفين الجمال؟ انا بوريكم هي في الفرن طبعا ما شاء الله. شوفوا اي حاجة كده ما شاء الله اللهم بارك، جميلة جدا والله. انا بحب اعمل الفطير وبنحب ناكله بيبقى جميل، وبعمله كتير طبعا. كان زمان يوم الجمعة، شايفين بسم الله ما شاء الله اسراء بتوريكم بتقولي لما ارتحت نفخت كده. كان زمان يوم الجمعة الفطير ده حاجة اساسية في البيت الكبير، يعني كانت حماتي دايما يوم الجمعة لازم نعمل فطير، وبنعمله بالكميات الكبيرة دي واكتر كمان ما شاء الله. شايفين الجمال؟ بسم الله ما شاء الله، حاجة كده لذيذة جدا. فطير مع عسل مع جبنة مع قشطة، حاجة كده من الاخر ما شاء الله اللهم بارك. اما نعمل فطير لازم بالعسل الاسمر الحلو، انا بحبه بالجبنة القديمة طبعا، الولاد بيحبوه بالقشطة. حاجة كده ما شاء الله. شايفين متحمر من فوق ومن تحت ومورق وحاجة اكيد هتجربوه على طريقة وردة ما شاء الله اللهم بارك اللهم بارك. احلى عمايل فطير تعمليها واسرع عمايل ان شاء الله تعمليها على طريقة وردة. زي ما قلت لكم دي طريقتي انا، ان شاء الله المرة الجاية اعمل لكم طريقة حماتي وطريقة امي وستي، بيفردوها على الطبلية كده بيبقى حلو برضه.
بس انا النهارده حاجه سريعه بقى. احنا في عصر السرعه يا جماعه زي ما قلت لكم. شايفين الجمال؟ بوريكم قد ايه هو مورق ما شاء الله، اللهم بارك، ولذيذ جدا، والطعم ما شاء الله. ولا ريحته بقى، اما حطينا فيه معلقه ريحه الموز ديت خلته حكايه. شايفين؟ لا حطينا فيه نشا ولا حطينا فيه اي حاجه. شايفين الجمال؟ بسم الله ما شاء الله، اللهم بارك. حلو جدا. معانا جبنه حلوه ومعانا جبنه قديمه طبعا، ده حاجه اساسيه، وعسل جميل اسمر وحاجه حلوه. الولاد عندي بيحبوه بالعسل كده، والطحينه بيبقى جميل جدا. كل الفطيرات ما شاء الله حاجه جميله. انا بوريكم كلته كده ما شاء الله، احلى من بعض والله. السمنه مع الزيت بيديكي طعم حلو وتوريقه حلو، حاجه مورقه كده. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى اله واصحابه اجمعين. شايفين الجمال؟ طبعا لما تعملي اعملي الكميه اللي على قدك. انا عملت الكميه الكبيره دي. احنا ما شاء الله حاجه حلوه فعلا. اللي حابب يعمل نص الكميه براحتكم خالص. شايفين؟ بسم الله ما شاء الله، اللهم بارك اللهم بارك. حاجه ناعمه كده، وكان طري جدا من جوه وناعم فعلا. عجب الولاد ما شاء الله. حبايبي ومتابعيني الحلوين، اشكركم على حسن متابعتكم. يا احلى عيله في الدنيا فعلا، انتوا عيلتي التانية. تسلمولي يا اغلى متابعين. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد. شايفين الجمال؟ حاجة كده لذيذة جدا وبسيطة من مطبخ وردة. لأول مرة طبعا بنعمل معاكم الفطير المشلتت، ان شاء الله نعمله معاكم بطرق كتيرة جدا. ما تنسوناش حبايبي باللايك والاشتراك والكومنتات الحلوة منكم يا اغلى متابعين في الدنيا. وردة بتوريكم قد ايه مورقة وقد ايه حلوة. ان شاء الله تعملوها على طريقتي، حلوة جدا وطرية حلوة من جوه. الله على الجمال، الله على الجمال. لايك وشير، وان شاء الله اشوفكم فيديو جديد على خير. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. اشكركم يا احلى متابعين.